بولي، صحة عيدك دادي. بيبي، صحة عيدك، صحة عيدك. شو انا كي جيت كي هذيك مطبخ سعاد. المهم شوفوني يا اختي، شوفوا ما يبينش، صاي ما يبانش. النبي محمد حبيبنا يا محمد. صحة عيدكم دادي، دادي صحة عيدك. شو تحسبها مرة شحال الجنازة. طفي طفي. شوفوا شمعة شمعة هاي أبي. Aujourd'hui, on est l'Aïd et je me suis habillée. Regarde. واو. J'ai pris ma petite sacoche que un ami de Daddy, il nous a Offert. Oui. واو، c'est beau، c'est beau. شفتوا احنا رانا عادة نهضروا مع la famille وكاع. صحة عيدكم، ان شاء الله كل عام ويدخل عليكم ان شاء الله كل عام، هاد العام يدخل عليكم بالصحة والهنا يا ربي، و مغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، موريتانيا، كاع واحد، فهمتوا؟ ما نبغيش واحد يقول لا المغرب الجزائر، ما تهضروش على الجزائر والمغرب mal، OK؟ ما تنساوش حنا on est les deux، vous devez nous respecter. صحة عيدكم. حنا عادة ماشي راني نوجد في لاتاي والقهوة تاع الصباح، خاطر مشينا للجامع ورجعنا. شوفوا بيبي، il veut pas se prendre en vidéo. دائما يدير لي هكا تصاور العيد، ما باغيش يديرهم. اش نهار اليوم؟ صحة عيدكم، زيد نهار اليوم، مبروك عيدكم. مدام اليوم يزور أهله، صحة عيدكم، زيدوا نهار اليوم، مبروك عيدكم. حبيبتي نهار زينو زينو، المهم زينو زينو. برادي تبوشة. باقي سنة راني سنة. مبروك عيدكم كل زيان، مبروك عيدكم يوم زيان لا. تفضلوا معنا، تفضلوا، مرحبا بكم في كندا. زيدي زيدي. شوفوا الزين، شوفوا الجمال، واي على حبي. تعيشوا دايما. Regardez-moi ce petit bébé d'amour. يا عمري يا عمري، وري لهم الحطة بيبي، روح هنا، روح هنا، يلا روح جاي، وري لهم. اوه ولدي، ولدي يلعب، هذا ولدي الشباب، هذا beau gosse هذا، ياك عمري؟ Beau, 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 beau. Beau gosse. Beau gosse. هاك. Thank you. $1. قول يا مبروك العيد. بقريب. بقريت. Tu vas acheter quoi? On dit quoi, Daddy? Thank you so much. يلا mets-toi à côté de bébé شاما. واو، c'est une belle photo هكا مع راجا وفي هكا. Voilà شاما، كحزي شويه عند بيبي. Voilà بيبي. Regardez maman. انا واجدين، انا وشاما وبيبي. On va aller à Dollarama Max. Oui، نمشي نشري كيسموه les cartons، ياك؟ باش نديرو ال gâteau les amis تاع لولو بيبي واسمع يا ربي، هذا ما كان. ايوا ونضربوا واحد الدوره ونجيو عاود. لا، نمشيو نشرو les cartons، نجيو نديرو les cartons، on va sortir en même temps donner aux amis, ok. Puis après, on va chez Walmart pour acheter les cadeaux. Mais est-ce qu'on va le donner ici maintenant? Il faut que j'aille chercher les cartons. Maman, je viens avec toi. Tu viens avec moi? Ok. Oh, mais c'est صحة عيدكم. كما شفتوا في الفيديو تاع العيد كان قصير vraiment، وريت لكم غير لقطات منه plutôt، راني نهج. وريت لكم لقطات ما اللي مشينا للجامع، تما ممنوع باش نصوروا، ومن بعد رجعنا للدار تقهوينا وقعدنا في الدار، ومن بعد حتى l'après-midi وخرجنا ضربنا واحد الدوره وجينا في الليل. ايوا هذا ما كان. المهم ان شاء الله تكونوا عيدتوا بخير، كل عام وانتم بخير وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. والمهم كيف فات عيدكم؟ est-ce que راكم عاد دايخين ولا لا؟ واش كنت ماشي نقول لكم ميرسي على les commentaires تاعكم، ميرسي. ندير هادي. ميرسي على les commentaires تاعكم، ميرسي على les messages les commentaires شابين اللي خليتو لي. وكاين حل فئه نقول لهم بعدا نتوما باز، نتوما est-ce que بنيادم اصلا؟ est-ce que عندكم قلب تاع انسان؟ Je pense pas، خاطرش واحد كي يدخل لي يعاير ويسب وهادي، علاش؟ خاطرش انا جزائريه مزوجه مع مغربي، c'est grave، فهمت؟ C'est grave. Alors que حنا، dites-vous بلي حنا واصلين ال niveau ما نفكروش حنا ابدا في انا جزائريه هو مغربي، contraire حنا ضاربين الدنيا ب talon، ماشي ضاربين الدنيا ب talon، genre ما هاد النقطه بعدا jamais فكرنا فيها. انا وكان جيت نفكر فيها ما نتزوجش انا اصلا بمغربي، فهمتوا؟ Jamais طاحت لي على البال و jamais فكرت فيها. مانيش عارفه علاش تجيكم bizarre، مانيش عارفه علاش يدخلوا يعايروا gratuitement، alors que انا ça me fait ni chaud ni froid. تعاير من اليوم الدين، هذا تعبر على السم اللي فيك، هذا الحقد اللي فيك tout simplement. انتوما بالنسبه لكم انت ولا تيا تزوجوا، تشوفوا وحده مزوجه مع قاوري ولا واحد مزوج مع قاوري، عندكم normal. انا ça me dérange pas، عندكم normal. Par contre وحده مزوجه مع واحد c'est des musulmans، فهمتوا؟ ما يهمش البلد، نتوما ما تقبلوهاش. راكو عادو vraiment متخلفين. وهادو généralement الناس اللي عمرهم ما خرجوا من البلاد اصلا. واحد اللي خرج من البلاد وهو هادي، وكاين منهم كاين اللي خرجوا من البلاد بصح عقليتهم قاعدين ما عقليه سامه، فهمتوا؟ وكاين وحدين اللي نحسن عوانهم يعايروا خاطرش ما jamais يخرجوا مساكن من البلاد، صيبهم الولايه وما عارفينهاش. انا يقولوا لك اللهجه وليتي تهضري كي اللهجه المغربيه. Non, malheureusement انت ما تعرفش حتى الولايه كيش يهضروا، ولايه تلمسان والمدن اللي في تلمسان، بلديه غزاوات كيش يهضروا، c'est triste. فين عاد انت تمشي تخرج تقطع البحر وتخرج وتبعد، انت باش تعرف بلي عقليتك حابسه في دواركم. Donc انت ما تمشيش بعيد ولا انت ما تروحيش بعيد كاع. نتوما ما عارفينش حتى l'accent تاع غزوات، ما عارفينش حتى الخليط نتاع صحاب الغرب وكاع، وجاي تقول لي زعما انا نهضر مغربيه. انا ça me dérange pas نهضر مغربيه، نهضر حتى بالشينويه، c'est pas tes affaires، ونهضر كيما نبغي. انا نقول انا واحد اللي ما نبغيش ما يعجبنيش نفوته وما نتبعهش tout simplement، ما نتفرجش فيه. وإلا وصلت بيا نكتب un commentaire، ça veut dire السم عندي number one. انا ما عنديش الدم هذا اللي هكا، واحد اللي يكتب هاد les commentaires هكا مسمومين، هذا ما عندهش الدم في le corps تاعه، هذاك السم تاع السم يدور ماشي الدم. ايوا والله يهديهم صغير، ماشي الله يهديهم، الله يديهم، الله يديهم، ما سحقيناهمش في حياتنا. المهم بغيت نقول لكم الناس اللي يبغوني متبعينا وكاع، نقول لكم صحيتو، oui مور الغبره حنا بنا. والا بغيتو الفيديو الجاي ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع اسئله واجوبه ونجاوبكم على اي سؤال طرحتوه نجاوبكم. خليوا لي في هاد تحت هاد الفيديو، خليوا لي كلشي les questions تاعكم، وان شاء الله الفيديو الجاي يكون فقره اسئله واجوبه. نتكل عليكم في الاسئله، okay؟ خليو لي الاسئلة تحت هذا الفيديو، وان شاء الله الفيديو واحد اخر اللي مور هذا ça se peut نحط لكم الاجوبة وتشوفوا معايا ان شاء الله. وان شاء الله قريب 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 نبدا نوجد صوالح ال bébé، وبزاف الصوالح، بزاف بزاف les nouvelles، بزاف les nouvelles. ان شاء الله الى ربي كتب نبارطاجيهم معاكم. المهم نقول لكم صحيتو، ميرسي للناس اللي يبغيوني، ميرسي للناس اللي ضد هاد الفتنه، اللي كيسمعوا الجزائر والمغرب ما يتحركش فيهم هذاك الشعور السم والحقد والبغض. وهذه ما انا هذوك الحيوانات اللي يهضروا على الجزائر والمغرب، يهضروا على الجزائر والمغرب وحساسين من هذا الموضوع وكاع، انا pour moi c'est pas des êtres humains. هذوك رفع عنهم القلم. Et voilà، ان شاء الله هاد la vidéo تكون عجبتكم وشفتوا كيش عيدنا، و bye bye.